المدح مثل العود الأزرق ما يمد ولا يساق، إلا على قرم علومه بالفعول موكده. لصد ابو جنب صخيف وصد ابو كف الرقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. اللون ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلاق، محتاج لي سجات عيد الراحة المستبعدة. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربة عن الواقع ورحلة مجهدة. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزلة واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم يطاول راعي الفرقة ونار موقدة. من يكثر التفكير في الدنيا ولحظات الفراق، يمكن يبين الحزن في عينه ويجفى مرقده. كافحت في الدنيا بعز وذقت شي ما يذاق، ما مرت ظروف الليالي باردة ومبردة. بيني وبين العز وسلوم العرب عقد اتفاق، رصيدي اللي ما ملكته في بنوك الأرصدة. رزقي وتوفيقي على الله خالق السبع الطباق، أعيش لحظتي ولا أفكر في بكره وابعده. كم سليم شكله معافى وتفكيره معاق، يمشي على البيدا برجلينه وعقله في يده. اللي ينفتح للشر باب يصير كأنه في سباق، واللي نصيته في مجال الخير كأنك تطرده. الخير والمعروف ما يجزى بصده وانشقاق، على الأقل اللي تجمل فيك أحد لا تجحده. هيا الرفيق اللي لي ضاقت علي الأرض ضاق، يسعدني اللي شفته أسعد واحد الله يسعده. صدره.